في زمن أنوش ابن شيث ابن آدم، بدأ الناس يعبدون الأصنام فحزن الرب، فنهض الملكان شمهازي وعزازيل وقالا: يا رب، لقد حدث ما تنبأنا به عند خلق العالم والإنسان. وناشده الملكان الإذن للإقامة بين البشر، فاستسلم الرب لرغبتهما وقال: اهبطوا. عندما هبطت الملائكة إلى الأرض، رأى شمهازي فتاة فأحبها ووعدته بأن تسلم له نفسها لو علمها الاسم الذي لا يمحى والذي كان يرفع نفسه إلى السماء بواسطته. ووافق على شرطها، لكن ما إن عرفت حتى تلفظت بالاسم، وصعدت هي نفسها إلى السماء دون أن تفي بوعدها. ومع ذلك لم يهبط ذلك عزم شمهازي وعزازيل عن الدخول في تحالف مع بنات البشر. وعندما شهدت الملائكة ما حدث من شمهازي وعزازيل ورأوا جمال بنات البشر، اشتهوهن وقالوا: لن نختار زوجات لنا إلا من بنات البشر. عندئذ هبط 100 ملاك إلى قمة جبل حرمون ودنسوا أنفسهم بالزنا ببنات البشر. وكانت ثمرة هذه الزيجات المختلطة جنسا من العمالقة يبلغ طول كل منهم 3000 ذراع، وقد أتوا على كل ما يمتلكه البشر. وعندما نفد كل ما امتلكه البشر، انقض العمالقة على البشر وأكلوا الكثير منهم، ثم بدأوا يتعدون على الطيور والبهائم والأسماك، يأكلون لحومها ويشربون دماءها. وواصل الملائكة المخطئين إفساد بني البشر، إذ علمهم عزازيل كيف يصنعون سكاكين الذبح والأسلحة والتروس والدروع والأساور والخلاخيل بكافة أنواعها. وعلمهم استخدام الكحل للعينين وكيف يجملون الجفون، وكيف يزينون أنفسهم بأندر وأنفس الجواهر. وعلمهم شمهازي كيف يحضرون الأرواح وكيف يقطعون الجذور، وكيف يصنعون الأعمال السحرية وقراءة الطالع من النجوم. وكان الفساد في ذلك الوقت يعود أيضا إلى الظروف المثالية التي كانت تعيش فيها البشرية، فقد كانت البذرة الواحدة تأتي بحصاد يكفي 40 عاما، وبوسائلهم السحرية كان بإمكانهم أن يجبروا حتى الشمس والقمر على الخضوع لخدمتهم. ولم يكونوا يعانون المشاكل في تربية أبنائهم الذين كانوا يولدون بعد أيام قليلة من الحمل، وبعد الولادة مباشرة كانوا يستطيعون المشي والكلام، بل كانوا يساعدون أمهاتهم في قطع الحبل السري. وقد أتاحت لهم حياتهم الهانئة الفرصة ليرتكبوا آثامهم، وظل الرب مدة طويلة في حلمه وإحسانه يتجاوز عن خطايا البشر. وفي زمن متشالح رزق ابنه لامك طفلا ذكرا، وكان جسد الرضيع أبيض كالجليد وأحمر كالوردة المتفتحة، وكان شعر رأسه أبيض كالصوف، وعيناه مثل أشعة الشمس. وعندما فتح فمه حمد الرب، فخاف منه أبوه لامك وفر هاربا، وذهب إلى أبيه متشالح وقال له: لقد أنجبت ابنا غريبا ليس كمثل البشر، وهو أقرب لأبناء الملائكة. أتوسل إليك يا أبتاه وأرجوك أن تذهب إلى أنوش أبينا وتعلم منه الحقيقة. وكان أنوش مقيم مع الملائكة. وعندما سمع متشالح كلام ابنه ذهب إلى أطراف الأرض وصاح بأعلى صوته، وسمع أنوش صياحه وظهر أمامه وسأله عن سبب مجيئه، فأخبره متشالح بسبب قلقه وطلب منه أن يخبره بالحقيقة. أجابه أنوش قائلا: سيفعل الرب شيئا جديدا في الأرض، سيحل على الأرض خراب عظيم لمدة عام، وهذا الابن الذي ولد لك عندما يموت كل البشر على الأرض سينجو هو وأبناؤه 3. والآن أعلم لامكا أنه ابنه في الحقيقة وليسميه نوح. ولم يكن ينادي الطفل باسم نوح إلا جده متشالح، بينما كان أبوه وكل الناس ينادونه مناحيم، وذلك لأن في زمانه كثر السحر، وخشي متشالح أن يسحر حفيده لو عرف اسمه الحقيقي. عندما قال الرب لآدم: ملعونة هي الأرض من أجلك، سأله آدم: إلى متى؟ فأجابه الرب: إلى أن يولد طفل ذكر من طهارته لا يحتاج فيه للختان. وكان هذا ينطبق على نوح، فقد اختتن في رحم أمه. وما كاد نوح يأتي إلى العالم حتى لوحظ تغير كبير، فمنذ أيام اللعنة التي جلبتها خطيئة آدم على الأرض،
كانت الأرض تعطي عكس ما يبذر فيها، فإذا بذر القمح تنتج الأرض الشوفان. وتوقف ذلك مع ظهور نوح، فقد بدأت الأرض تنبت ما يزرع فيها. ونوح عندما بلغ مرحلة الرجولة اخترع المحراث والمنجل في زراعة الأرض، وقبله كان الرجال يفلحون الأرض بأيديهم المجردة. وكانت هناك أمارة أخرى تدل على أنه كتب لنوح مصير غير عادي، فعندما خلق الرب آدم منحه سلطانا على كل الأشياء، فالبقرة تطيع الحارث، وكانت قنوات الأرض المزروعة لا تستعصي على الحرث. ولكن بعد سقوط آدم رفضت البقرة أن تطيع الحارث كما تمردت القنوات، فلما ولد نوح عاد كل شيء إلى حالته السابقة. وقبل ميلاد نوح كان البحر يفيض على الأرض حتى يصل القبور، وبعد مولده ظل البحر قيد حدوده. وعندما بلغ نوح مرحلة الرجولة سار على درب الصلاح مثل جده متشالح، بينما كان أغلب الناس يتبعون شرور قلوبهم ويرتكبون كافة أنواع الآثام والمعاصي. فأرسل الرب أورئيل إلى نوح ليعلن له أن الأرض سيدمرها طوفان، وليعلمه كيف ينقذ حياته. وأمر رافييل بتقييد الملاك المخطئ عزازيل بالسلاسل، ويرميه في هوة من الأحجار في صحراء دودائيل ويغطيه بالظلام. أما جبريل فقد كلف باللقطاء والعصاة أولاد الملائكة الذين أنجبوهم من بنات البشر، وأمر بأن يدخلهم في صراعات مميتة. وسلمت زمرة شمهازي إلى ميكائيل الذي جعلهم في البداية يشاهدون موت أطفالهم أثناء صراعهم العنيف، ثم ربطهم وقيدهم تحت تلال الأرض، حيث يبقون إلى يوم القيامة حينما يحملون من هناك إلى هاوية الجحيم. ومن رحمة الرب أنه بعدما قرر إهلاك الملائكة المخطئين أرسل نوحا إلى البشرية الذي ناشدهم الاستقامة مدة 120 عاما، وكان يهددهم دائما بالطوفان. لكنهم اكتفوا باحتقاره وأصروا على قساوة قلوبهم، لأنهم علموا أن الطوفان لن يهبط طالما متشالح بينهم. وعندما انقضت 120 عام مات متشالح، فمنحهم الرب أسبوعا حدادا عليه. وخلال فترة الحداد علقت قوانين الطبيعة، فأشرقت الشمس من الغرب وغربت من الشرق، وأعطى الرب الخطاة الملذات التي تنتظر الإنسان في العالم الآتي، بغرض أن يريهم قيمة ما يفرطون فيه. لكن ذلك كله أثبت عدم جدواه، ولأن متوشالح وغيره من المتقين قد غادروا هذه الحياة، فقد قرر الرب أن يصيب الأرض بالطوفان، فأرسل رافائيل إلى نوح حاملا معه الرسالة التالية: ها أنا أعطيك الكتاب المقدس لتعرف كل الأسرار والألغاز التي كتبت فيه، ولكي تعرف كيف تستمسك بتعاليمه في طهر ونقاء واعتدال وتواضع. وستتعلم منه كيف تصنع سفينة من خشب شجرة الكافور، حيث تجد الحماية أنت وأبناؤك وزوجتك. فأخذ نوح الكتاب، وعندما درسه حل عليه الروح القدس، وعرف كل الأشياء اللازمة لبناء السفينة وكيفية تجميع الحيوانات. وأخذ نوح معه الكتاب إلى السفينة بعد أن غلفه بغلاف ذهبي، وقد أفاده طوال بقائه في السفينة. وقبل موته أودعه إلى سامي الذي أودعه بدوره إلى إبراهيم، حتى وصل الكتاب إلى سليمان الذي تعلم منه الحكمة والتحكم بالشياطين. وبعد اكتمال السفينة كانت مهمة نوح التالية هي جمع الحيوانات، وكان عليه أن يصطحب معه على السفينة ما لا يقل عن 32 نوعا من الطيور، و365 نوعا من الزواحف. فأمر الرب الحيوانات أن تتوجه إلى السفينة، فزحفت إليها، ولم يحتج نوح سوى أن يشير إليها بإصبع من أصابعه. وفي الحقيقة لقد ظهر من الحيوانات أكثر مما كان مطلوبا، ولذلك أرشده الرب إلى الجلوس على باب السفينة والنظر في الحيوانات أيها ترقد وأيها تقف، فالتي ترقد هي التي يجب أن تحمل في السفينة وليست الأخرى. أما الحيوانات البرية والماشية والطيور التي لم يتم قبولها، فقد ظلت واقفة بجوار السفينة طوال 7 أيام،
إذ أن تجميع الحيوانات حدث قبل الطوفان بأسبوع. وفي اليوم الذي جاءوا فيه إلى السفينة أظلمت الشمس وارتجفت ينابيع الأرض، وومض البرق وبرق الرعد كما لم يحدث من قبل أبدا. ومع ذلك ظل الخطاة على معاصيهم، ولم يفكروا لحظة واحدة في الكف عن أفعالهم الشريرة خلال تلك الأيام السبعة الأخيرة. وعندما تدفق الطوفان في النهاية، تجمع حول السفينة 700,000 من بني البشر وناشدوا نوحا أن يحميهم، فأجابهم بصوت ساخر: ألم أكن أتنبأ لكم بذلك طوال 120 سنة؟ فصرخ الخطاة: نحن الآن على استعداد للعودة إلى الرب لو فتحت لنا باب سفينتك. فأجابهم: لماذا لن تعودوا إلى الرب طوال كل تلك السنوات التي فتح فيها الرب أمامكم باب التوبة؟ الآن لن يسمع الرب لكم ولن يوصي. فحاول الخطاة أن يدخلوا السفينة بالقوة، لكن الحيوانات المفترسة التي كانت تحرسها هجمت عليهم وقتلت الكثيرين منهم، بينما فر الباقون ليلقوا حتفهم في مياه الطوفان. ولم يكن الماء وحده ليستطيع القضاء عليهم، فقد كانوا عمالقة في بنيتهم وقوتهم، وعندما كان نوح يهددهم بعقاب الرب، كانوا يجيبونه قائلين: لو سقطت مياه الفيضان من أعلى فلن تصل أبدا إلى أعناقنا، ولو نبعت من أسفل فإن مواطن أقدامنا كبيرة إلى حد يكفي لسد الينابيع. لكن الرب أمر كل قطرة أن تمر بجهنم قبل أن تسقط على الأرض، فسلق المطر الساخن جلود الخطاة. وكانت العقوبة التي نزلت بهم تتناسب مع جريمتهم، فكما الهبتهم رغباتهم الجسدية ودفعتهم إلى اقتراف الفواحش، عوقبوا بالماء الساخن. وحتى في ساعة العقاب لم يستطع الخطاة السيطرة على غرائزهم الشريرة، فعندما بدأ الماء يتدفق من الينابيع، ألقوا بأطفالهم الصغار في هذه الينابيع ليسدوا مجاري الطوفان. أنقذ الرب نوحا في السفينة وحماه من القوة الهائلة للمياه، رغم أنه لم يكن يستحق أن تقع على يديه المعجزات، وكان إيمانه ضعيفا إلى درجة أنه لم يصعد السفينة إلا بعد أن بلغ الماء ركبتيه. وقد نجت معه زوجته نعمة ابنة أنوش، وكذلك أبناؤه 3 وزوجاتهم. ولم يتزوج نوح إلا بعد أن بلغ من العمر 498 سنة، ثم أمره الرب أن يتخذ لنفسه زوجا، رغم أنه لم يكن يرغب في أن يجلب نسلا إلى العالم. ولم يمنحه الرب سوى عدد قليل جدا من الذرية، لكي يوفر عليه بناء السفينة بمقاس أكبر إذا كانوا متقين، وإذا لم يكونوا متقين فإنه سيزداد حزنه على هلاكهم. وكما كان نوح وذريته هم الوحيدون الذين لم يشاركوا في فساد ذلك العصر، فبالمثل كانت الحيوانات التي قبلت في السفينة، إذ كانت حيوانات ذلك الزمان في مثل فجور الناس، فالكلب يزني بالذئب والديك بالطاووس، ولم يلتزم الكثير منها بالعفة، ولم ينج منها إلا من حافظوا على أنفسهم من الدنس. وقبل الطوفان كان عدد الحيوانات الدنسة أكبر من عدد الطاهرة، إذ نجا في السفينة 7 أزواج من الحيوانات الطاهرة، ولم ينج من الحيوانات الدنسة إلا زوجان فقط. وأما غزال الريم فلم يستطع نوح أن يحمله في السفينة، إذ بسبب حجمه الهائل لم يجد له مكانا فيها، ولهذا ربطه في السفينة وجرى الغزال خلفها. ولم يكن تجميع الحيوانات على ظهر السفينة إلا جزءا يسيرا من المهمة، فقد كان أصعب ما واجهه هو إيجاد الطعام والمأوى لها لعام كامل. وازدادت الصعوبات عندما بدأ الطوفان يطيح بالسفينة ويجعلها تتمايل من جنب إلى جنب، واهتز كل من كان فيها مثل حبات العدس. وبدأت الأسود تزأر وخارت الثيران وعوت الذئاب، وانطلقت الحيوانات تئن وتتوجع، حتى نوح وأبناؤه ظنوا أنهم على شفير الموت فأخذوا يبكون ويدعون. وقد نتج الطوفان من اتحاد المياه المذكرة في الفلك العلوي مع المياه المؤنثة التي تنبع من الأرض، وكذلك حدثت تغيرات أخرى في الأفلاك السماوية، فطوال الزمن الذي استمر فيه الطوفان لم يلقى للشمس ولا القمر ضوءا.
وأضيئت السفينة بحجر كريم كان أشد ضوءا بالنهار منه في الليل، ليتمكن نوح من تمييز النهار عن الليل. ودام الطوفان لعام كامل، فقد بدأ في اليوم 17 من حشوان، واستمر المطر 40 يوما حتى اليوم 27 من كسليو، وخلال هذه الفترة هلك كل الأشرار وكان قبيل منهم. وفي الأول من سيوان بدأت المياه تنحسر بمقدار ربع ذراع كل يوم، وفي نهاية 60 يوما ظهرت قمم الجبال. واستغرقت المياه الفترة من الأول من آب إلى الأول من تشرين حتى تختفي تماما من على وجه الأرض، وحتى في ذلك الوقت كانت الأرض موحلة إلى درجة اضطر سكان السفينة إلى البقاء فيها عاما شمسيا كاملا. وقد واجه نوح صعوبات لكي يتأكد من حالة المياه، فعندما أراد إرسال الغراب قال له الغراب: إن الرب سيدك يكرهني وأنت تكرهني أيضا. إن سيدك يكرهني لأنه أمرك أن تحمل معك على السفينة 7 أزواج من الحيوانات الطاهرة، و2 فقط من الحيوانات الدنسة التي أنا منها. وأنت تكرهني لأنك لم تختر لك رسولا من بين تلك الطيور التي يوجد منها 7 أزواج على السفينة، لكنك أرسلتني أنا الذي لا يوجد من جنسه سوى زوج واحد. ولم تلق مهمة الغراب نجاحا، إذ أنه عندما رأى جثة رجل ميت أخذ في أكلها بشراهة ولم ينفذ الأوامر التي كلف بها. لذلك أرسلت اليمامة وعادت قرب المساء حاملة ورقة زيتون في منقارها، وقد التقطتها من على جبل أورشليم، إذ أن الطوفان لم يصل إلى الأرض المقدسة. ورغم أن الأرض قد عادت إلى هيئتها الأولى في نهاية عام العقوبة، فإن نوحا لم يغادر السفينة إلا بعد أن تلقى أمر الرب. في البداية رفض نوح مغادرة السفينة، لأنه كان يخشى أنه بعد أن يعيش على الأرض لبعض الوقت وينجب أولادا، يصيب الرب الأرض بطوفان آخر، ولهذا فلم يغادر السفينة إلا بعد أن أقسم له الرب بأنه لن يصيب الأرض بطوفان أبدا. وعندما خطى من السفينة إلى العراء بكى بحرقة من منظر الخراب الذي سببه الطوفان، وقال للرب: يا رب، إنك تسمي نفسك الرحيم، وكان يجب عليك أن تكون رحيما بمخلوقاتك. فأجابه الرب قائلا: يا أيها الراعي الغبي، لم تقل ذلك عندما خاطبتك بلطف وقلت لك سأضرب الأرض بطوفان ليدمر كل ذي بشرة؟ اصنع لنفسك سفينة من خشب الكافور. لكنك ما إن سمعت أنك ستنجو في السفينة، لم تشغل نفسك بالخراب الذي سيحل على الأرض، والآن بعد أن خربت الأرض تفتح فمك لتدعو وتتوسل. أدرك نوح أنه أذنب بغباوته، ولكي يرضي الرب ويقر بذنبه قرب قربانا وقبله الرب ورضي عنه. وتكونت الأضاحي من ثور ونعجة وشاة ويمامتين، وقد اختار نوح هذه الأنواع لأن الرب كان قد أمره بأن يأخذ معه 7 أزواج منها. وبعدما تمت التضحية بارك الرب نوحا وأبناءه، وجعلهم حكاما على العالم مثلما كان آدم، وأمرهم أن يتناسلوا ويتكاثروا على الأرض. إذ أثناء مقامهم في السفينة كان كل جنسين من البشر والحيوانات يعيشان بعيدا أحدهما عن الآخر، إذ في وقت الكوارث يتوقع من الناجين أن يلتزموا بالعفاف. ولم يخالف هذا القانون السلوكي أحد على السفينة إلا حام والكلب والغراب، وقد عوقبوا جميعا، وكانت عقوبة حام بأن ذريته أصبحت ذات بشرة ملونة داكنة. أذن الرب لنوح وذريته بأن يستخدموا لحوم الحيوانات طعاما لهم، ولكن حرم عليهم استخدام الدم، وفرض عليهم قوانين نوح 7. وأكد الرب بوجه خاص على تحريم إراقة الدم البشري، فمن يسفك دم إنسان يسفك دمه. فقد نوح لقب التقي عندما بدأ يشغل نفسه بزراعة الكرم، وأصبح يحرث الأرض لإنتاج الخمر. كان نوح أول من أنتج الخمر، وأول من أفرط في الشراب، وأول من سب ولعن أقرباءه، وأول من استعبد العبيد. وقد حدث كل ذلك عندما وجد نوح الكرمة التي أخذها آدم معه من الجنة، وذاق عنبها، ولما وجده حلو المذاق قرر أن يزرع الكرمة ويرعاها.
وفي نفس اليوم الذي زرعها فيه أثمرت فوضع ثمارها في معصرة الخمر، واستخلص العصير وشربه والسكر. وكان للشيطان محاولة في ردع نوح عن زراعة الكرمة، حيث أنه شرح له مراحل شرب الخمر، فقبلما يشرب الإنسان الخمر يكون بريئا براءة الحمل، وإذا شرب منها باعتدال يشعر أنه في مثل قوة الأسد، وإذا شرب منها أكثر مما يطيق يشبه الخنزير، وإذا شرب إلى حد الثمالة يتصرف كالقرد. ولم يثن ذلك نوح عن عزمه بأكثر مما فعل آدم، الذي كان طرده من الجنة بسبب الخمر، إذ أن الثمرة المحرمة كانت هي العنب الذي أسكره. ذهب نوح مخمورا إلى خيمة زوجته، ورآه ابنه حام هناك، وأخبر إخوته بما رآه قائلا: آدم لم يكن له سوى ابنين ذبح أحدهما الآخر، وهذا الرجل نوح له 3 أبناء، ومع ذلك فهو يرغب في إنجاب رابع. وعندما أفاق نوح من سكره لعن كنعان ابن حام، لأنه لم يكن يستطيع إيذاء حام، إذ أن الرب بارك نوحا وأبناءه 3 عند مغادرتهم للسفينة. ولذا فإن ذرية كنعان لهم أعين حمراء، لأن حاما نظر إلى جسد أبيه العاري، ولهم شفاه قبيحة المنظر، لأن حاما تكلم بشفتيه مع إخوته عن الحالة المزرية التي كان عليها أبوهم، ولهم شعر مجعد، لأن حاما أدار رأسه ليرى جسد أبيه العاري، وهم يسيرون عراة لأن حاما لم يغط عري أبيه. وكان على كنعان أن يقاسي من آثار خطيئة أبيه بدلا منه، ومع ذلك فإن جزءا من العقوبة وقع عليه، بسبب أنه هو الذي لفت انتباه حام إلى حالة نوح المزرية. ويبدو أن حاما كان الأب المناسب للابن المناسب، فآخر وصايا كنعان إلى أبنائه تقول: لا تقولوا الصدق ولا تترفعوا عن السرقة، عيشوا حياة الانحلال وإكرهوا سيدكم كرها عظيما يتجاوز الحد. وكما عوقب حام على عقوقه، كوفئ سام ويافث على تصرفهما الحسن، إذ حمل ثوبا ووضعه على كتفيهما وسار بظهريهما تجاه أبيهما وغطيا جسده العاري. ورغم أن سام ويافث أظهر كلاهما الطاعة والبر لأبيهما، فإن سام هو الذي استحق القدر الأكبر من الثناء، إذ كان هو أول من هم بتغطية أبيه، ولحق به يافث بعدما كان قد بدأ سام يصنع معروفه. ولذا فإن ذريته كفئت مكافأة بالتالي، وهو الثوب الذي يرتدونه، بينما لم يحصل اليافثيون إلا على التوجع. وعندما علم حام أن أباه قد لعنه، فر واستقر مع أسرته في المدينة التي بناها وسماها باسم زوجته نيلاتموك. وغار يافث من أخيه وفعل مثله، فبنى مدينة سماها باسم زوجته أداة نيسيس. وكان سام الابن الوحيد الذي لم يهجر أباه، فبقي بجوار بيت أبيه قرب الجبل، وبنى مدينته وأطلق عليها هو أيضا اسم زوجته يكيتي لباب. والمدن 3 جميعها قرب جبل اللوبر، الذي استقرت السفينة على قمته، فالأولى تقع إلى جنوبه، والثانية إلى غربه، والثالثة إلى شرقه. وبذل نوح جهده ليغرس في عقول أبنائه الأوامر والتعاليم التي كان يعرفها، وقد حذرهم على وجه الخصوص من الزنا والفسوق، وكل الفواحش التي جلبت على الأرض الطوفان. وحذرهم من أن يعيشوا متباعدين، إذ كان يخشى أنهم بعد موته قد يبلغ بهم الشطط إلى إراقة الدم. ومن القوانين الأخرى التي فرضها عليهم، القانون الذي يأمر بألا تستخدم ثمار أي شجرة في السنوات 3 الأولى التي تبدأ فيها طرح الثمار، وفي السنة 4 لا تكون الثمار من نصيب أحد إلا الكهنة وحدهم، بعد أن يقدم جزء منها على مذبح الرب. وبعدما انتهى من تعليمه قال لهم نوح: هكذا أوصى أنوش جدكم ابنه متوشالح، ووصى بها متوشالح ابنه لامك الذي أوصاني بها كما أمره أبوه، وها أنا الآن أوصيكم بها. وبعد ذلك قسم نوح الأرض على أبنائه عن طريق القرعة وفي حضور أحد الملائكة، ومد كل منهم يده وأخذ ورقة من حجر نوح، وكان مكتوبا في ورقة سام منتصف الأرض، وأصبح هذا الجزء ميراثا لذريته إلى الأبد.
وسر نوح لأن القرعة خصصت هذا الجزء لسام، إذ وقع في ممتلكاته 3 أماكن مقدسة: المعبد وجبل سيناء وجبل صهيون. ووقع الجنوب في قرعة حام، والشمال أصبح ميراثا ليافث. ثم قسم أبناء نوح حصصهم على أطفالهم وهم لا يزالون في حضرة أبيهم، ونوح يهددهم بأنه سيلعن كل من يمد يده ليأخذ نصيبا لم تخصصه له القرعة. وخلال حياة نوح عينت ذرية سام وحام ويافث أمراء لهم على كل أرض، فعين النمرود أميرا على ذرية حام، ويقطان على ذرية سام، وفينيق على ذرية يافث.